مرحبا، اهلا وسهلا فيكم. معكم راني من شركة ايجيبت ماي سكند هوم. اليوم نحن بالعين السخنة، العين السخنة اللي تعتبر هي الواجهة البحرية للعاصمة الإدارية الجديدة. واحدة من أهم مشاريع العين السخنة مشروع بوهو العين السخنة من شركة اتريك. نحن رح نتعرف على هذا المشروع بميزاته، بموقعه المميز، بكل الفاسيلتي الموجودة فيه. تفضلوا، اهلا وسهلا فيكم. مرحبا، كيفكم؟ احنا اليوم موجودين في بوهو السخنة، واحد من افضل واحلى المشاريع الموجودة في العين السخنة تبع شركة اتريك ديفلوبمنتس. اونر الشركة باشمهندس اشرف نجيب. اتريك ديفلوبمنتس موجودة بالسوق من سنة 98. احنا إلنا 3 مشاريع كبار، من ضمنهم ديفينا جاردنز في مدينة الشروق في القاهرة الجديدة، وبرضه إلنا مشروع تاني في العاصمة الإدارية بورد ووك، ومشروعنا الثالث بوهو السخنة اللي احنا موجودين فيه اليوم. من اهم المميزات اللي عندنا موجودة في كومباوند بوهو السخنة هي اللوكيشن. احنا موجودين في الكيلو 145 في طريق الزعفرانة، او ممكن ناخد طريق الجلالة سكند اكزت على طول عند طواحين الهواء واحد. طبعا طواحين الهواء واحد هي من اهم الاشياء او من اهم المميزات الموجوده عندنا. ليه؟ علشان بتعمل عندي wind circulation 24 hours في الكومباوند، which is بتخلي عندي wind generated 24 ساعه، فالهواء بيكون عندي في الكومباوند لطيف جدا. غير طبعا لما يكون عندي صخر ورا الكومباوند وحابس او حاجب عني الهواء في الكومباوند. هاد اول شيء. تاني اهم ميزه في اللوكيشن انه احنا بعيدين عن العاصمه الاداريه الجديده ساعه بس، عن القاهره ساعتين. احنا بعيدين عن بورتو السخنه exactly 15 دقيقه بس. بورتو السخنة يعتبر من أهم اللاند ماركس اللي موجودة في العين السخنة. ليه؟ علشان موجود فيها كل الخدمات الناس ممكن تحتاجها أو الكلاينتس اللي ممكن يحتاجوها، وبرضه فيها all facilities اللي حتغطي طلبات الناس، which is it's not far أو مش بعيدة عن الكومباوند اللي احنا حاليا موجودين فيه اللي هو بوهو السخنة. غير هيك احنا مدينة الجلالة بعيدة عن الكومباوند 20 دقيقة بس. مدينة الجلالة هي مصممة إن شاء الله سون في المستقبل تكون مدينة متكاملة فيها برضو كل الفاسيلتيز اللي الناس هتحتاجها زي مدارس وجامعات، بحيث طبعا كل الأشياء هاي هتكون قريبة علينا. تاني أهم ميزة في بوهو كومباوند طبعا بعد اللوكيشن إنه إحنا ميزة بوهو هو كوزي كومباوند. إيش يعني كوزي أو معنى كوزي؟ إنه إحنا كلنا على بعض 20 فدان 300 يونت. أبعاد الكومباوند هي من أهم المميزات اللي موجودة عندي. فأبعد شاليه عندي من البحر مسافة عن 350 متر فقط لا غير، which is بتخلي الناس تروح مشي على البحر، مش بحاجة لجولف كار أو أصلا مش بحاجة لسيارة تنقلهم جوا الكومباوند. غير إنه عندي عرض الشط 350 متر ومعظمه رملي. زي ما ذكرنا من قبل انه انا عندي الكومباوند عبارة عن 300 يونت بس، مكونين من مساحات ستارتنج من 1 bedroom اللي هي بتكون مساحتها 60 متر. معانا برضو لحد الستاند الون فيلاز. عندي طبعا بالنص مساحات 2 bedroom 3 bedroom وتاون هاوسز. اول استلام عندي حيكون كمان 6 شهور. طبعا بنسلم العميل اليونت تبعته متشطب بالتكييفات بالكامل. غير انه عندي انظمه سداد توصل لحد 8 سنين. طبعا غير انه في ديسكاونتس مختلفه على حسب نظام السداد اللي حنمشي عليه. ليه نشتري في بوهو؟ زي ما ذكرنا من قبل انه احنا بنسلم كل عملائنا اليونتس تبعها متشطبه بالتكييفات. غير انه انا حيكون عندي فول اوبريشن للكومباوند كمان 6 شهور. بهاي الطريقه اي كلاينت عندي حابب انه يستثمر حيجي ويستلم اليونت تبعته متشطبه فولي فينش بالتكييفات، ممكن يستثمرها يأجرها على طول، وممكن برضه في هاي الطريقه انه هو يستخدمها، وطبعا هذا الديسيجن بيكون في ايد العميل. غير هيك برضه من احدى الفاسيلتيز اللي موجوده عندنا، احنا عندنا 10 سويمينج بولز حوالين الكومباوند كله، من ضمنهم 2 انفينيتي كاشفين البحر في الكامل. عندي برضه من اهم الفاسيلتيز انا متعاقده مع اوتيل اسمه كامبل جراي اوتيل، هو وورلد وايد اوتيل 4 ستارز معروف، مفتوح في اكتر من بلد من ضمنهم لندن وبيروت.
اوتيل انجليزي حيكون في اداره لبناني حيمسك عندي all facilities اللي حتكون على البيتش. وبرضه غير هيك حيكون عندي on call doctor فارماسي وسوبر ماركت. احنا اوريدي متعاقدين مع احدى اكبر السوبر ماركتس الموجودين في القاهره واللي هم مجموعه سوبر ماركت اوسكار سوبر ماركتس. بهاي الطريقه انا امنت للعميل all facilities all activities اللي ممكن يستخدمها واللي حيحب انه يستخدمها ومش حيتغلب ويطلع برا الكومباوند. شكرا إسراء، شكرا لوقتك، شكرا لآترك، يعطيكم العافية. أهلا وسهلا، شكرا لك، شكرا. هيك تعرفنا مع بعض على مشروع بوهو، عرفنا تماما شو يعني كوزي كومباوند، عرفنا شو الميزات اللي ممكن نحن ناخذها وقت بنشتري ببوهو. أهم ميزة هي إنه نحن رح نستلم الفيلا فولي فينيشت مع التكييفات، يعني يوم اللي بنستلم يوم اللي بنبلش نستثمر أو بنبلش بنسكن هاي الفيلا. بتمنى إنه كان الفيديو كافي ووافي بالشرح. إذا بتحبوا تاخذوا معلومات كمان وبتحبوا تفاصيل أكثر ممكن تراسلونا على طريق صفحات التواصل الاجتماعي اللي ظهر معكم أو عن طريق الواتساب على الرقم اللي رح يظهر معكم أو اكتبوا لنا بالكومنت. ما تنسوا تعملوا لنا لايك للصفحة وتفعيل زر الجرس، وأكيد بالنهاية ما تنسى إنه مصر بيتك الثاني. شكرا لكم.